اليوم وين؟ بشارع وين؟ الف رحمه على والديك عمي. شارع وين؟ شيخ، شارع وين؟ يم ابو العطور. اي واحد اللي يجي بشارع السناتور، شارع دامر شواني معود. شوفوا عمي، الشارع كلش حلو. ما اعرف هاي. طبعا من بعد ما خلصت شارع السناتر واجواء الحلوة والناس الطيبه، اهل كربلاء بعد طيبين، هنا طبيت للمتحف بالامام، وطبيت جاي امشي ماله، كان لقالك هذا قاعد وهذا جفني. قلت هذا من ضمن المتحف. جيت اسالي، قلت له انت موجود يعني محنطيك؟ ما ادري. المهم ظليت صافن علي، يعني بحد جفلت ناس سيوف اللي صارت بها المعارك وهاي القامات وحربات، هنا الطبر ودروعه. جينا للبوبجي. اللي يعرف ذني شنو ما ادري بعد، خليه يجاوبني بالتعاليق. اريد اعرف ذني شنو ذني، شنو، ما اعرف. انه المهم يعني بعد كلهن قديمات. المهم هاي المسدسات، ما اعرف، هالمسدسات قديمة همين. هاي التحفيات كلش حلوة، كلش حلوة، التحفيات قديمة. اريدكم تجاوبوني على هذني الكتب شنو هاي الكتابة، شنو هي؟ ما اعرف شنو هي الكتابة. المهم فحبيت اوصل لكم انه هذا المتحف كلش حلو، تعالوا زوروه بالامام. ماكو دولار. هنا الدراهم العراقية والدينار كلها مشمولة هنا، كلها موجودة، حتى الدرهم موجود، القديم الدرهم موجود هنا. القناص ابو تحسين، الله يرحمك والله والنعم من عندك، الله يرحمك برحمته الواسعة. وهنا أنا طبعا صارت مشاكل وما ادري شنو، احد يعزم الاخ وتعال اعزمني، على اساس انا جايبهم واعزمهم، وبالاخير وقعت براسي العزيمة، غير وقعت براسي. صح السيف، قلت له تعال سيوفي، قلت له قابل بالعزيمة، قلت له قابل، ما اعرف يعني هو قابل. سألت ابوه، ابوه هم يعني يقول لي انا جاي لا حل ولا اربط. صعدكم بديلاب الهواء، راح تشوفون هذا ديلاب الهواء بوعوا. هسه منين راح نصعد ويفرنا وننزل، هسه انتظروني. بوي هنا صعدنا ديلاب الهواء، وشلون ديلاب هواء يمه، يرجف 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 هيك. انا قاعد يقمز، اقول له لا تقمز، لا يروح يصير بينا شلون هذا فيلم الرعب من الطق شو اسمه وننا واقعين وصايره علينا هوسه. باع الاجواء يا الله، باع الاجواء، وشوفوا المكان، شوفوا المكان. اتحداكم تعرفون هذا المكان وين. هنا ابو عودان جيت يوقع التليفون من عندي من هنا، كانت تبلش، حتى بجوز ما القى التليفون يوقع. رجعت الكاميرا، قلت خليها ارجعها على وجهي احسن، ورجعت صورت همين هاي السفينة وكلش حلوة. اللي رايح بالعيد يعني هالمحدايق خلي يقول لنا وين رحت بالعيد، تونست لا طلعت، ايش قد حصلت عيديه، قل لي. راح اونسكم وين ياسر؟ ياسر نونسكم وين؟ بالمعارض. سيارات نظيفة وجديدة ولوك بعد بتشيس وترقيم كاملة من ابو المرور. هذا حزام الامان كله رانج 2019 رانج اصلية. ها سيف، كله رانج حجي. اليوم دام شي عدول انا اليوم. شغل نغمة، شغل نغمة. ولينا وانتهى ال vlog، وكان كلش حلو من المتحف على العاب، تونسنا على حدايق، وراح نقول لكم bye bye، like واشتراك.